جاي نوصل رسالة، مو جاي لحتى هنا. 3 star. جاي لوصل رسالة، مو جاي لحتى هناك. انا عم ادافع عنك من دون ما اعرف شو دينك. سمعان يابا كلمة احن من الربابة، هي هموم الدنيا كلها فيني، هي ما لا عتابة. بمجرد انك ناجح بيطلع الف واحد ضدك، وكل ما تتقدم خطوة بيحتاروا من بده يصدك. بدك تسقط وتسقط، طيب اسقط الذنوب. البشر فاتت ببعضها وكله عايش على المقلوب. لو راكد ورا الشهرة ما كنت تارك حالي هون. الفارق بيني وبينك واحد، انه بايدي ميكروفون. فيك تكون مجنون مثل ما بدك، فيك تكون الشدة والضمة، وفيك تكون السكون. صوتي انا منه ملكي وهابت صوتي لإلكن. لما بيقرر جمهوري بزت المايك وبعتزلكن. يابا كلمة ورا كلمة بالجملة بوزع رسايل الضمير بالصيانة، وكل العالم ماله سائل. بدك تشتري افكاري بقدم لك يا هون هدية، على البيت بمشي يلا سمعك يا هون بغنية. اسمع كلماتي كلها بتخصك، بغني حتى فيقك ما بغني حتى رقصة. ضميرك نايم بعرف، بس اللي ايمات بيصحى. علامات الساعة طلعت كله عم يستنى النفس. بوقتها الله بيحاسبكن شو قدمتوا بهالحياة. يلي عاش خاين كل حياته وعلى الكفر مات. الهارج والمارج عم يكتر، ايمت بدك تفيق؟ بكره ما بيفيدك لا ام واب لا اخ ولا رفيق. لما الشمس بتشرق من الغرب ابواب التوبة بتقفل. خلونا نتغير حتى رحمة الله علينا تنزل. صلة الرحم مقطوعة وحطينا عليها X، الصلاة شبه ممنوعة من أدية بلا نفس. يعني الهنا التكاثر حتى زرنا المقابر. هذا كلام ربي يلي بزمننا صاير. كل هذا من ايدينا ولك يا حسرة علينا. الحقد الكره الفتنة بنار كوينا. الدنيا مال معقدة بس نحنا عقدناها، مكشوفة وراء كلها إلنا ونحنا ما فهمناها. ليش الحرام بيتحلل والحلال بيحرموه؟ طيب ليش كلام الرب هن عم يكذبوه؟ ايمت بدنا نصحى ونعرف معنى كلمة السلام؟ ايمت بدنا نتوحد بكلمة مسيح واسلام؟ ايمت بدنا نتوحد بكلمة مسيح واسلام؟ ساعي بريد عايش انا لوصل رسالة، بهي الدنيا ما عندي شي اسمه استحالة. كلمات تلف الدنيا كلها واللي فيها حتى توصل للبشر اللي اهتموا فيها. ساعي بريد عايش انا لوصل رسالة، بهي الدنيا ما عندي شي اسمه استحالة. كلمات تلف الدنيا كلها واللي فيها حتى توصل للبشر اللي اهتموا فيها. ليه عم نخضع للتقسيم اللي فرق بقلوب الناس؟ وين الطيبة يلي فينا نسينا؟ وين راح الإحساس؟ طيب اسمع لما تضيع أنا كلامي بدلك، مثل ساعي البريد رسايل بدي وصل لك. فكر حالك رجال لما عم تزل الأنثى، إذا هي الرجولة برأيك معناتها انسى. تذكر كل ما تتكبر اطلع تحت رجليك، خلقانين من طين آدم وحواء خلقوا هيك. وإذا وصلت للقمة خلي عينك على السفوح، حتى ما تنسى اللي ساعدك لما كنت مجروح. يا أخي لا تكرهني جاي عم أقدم لك فكرة، بعرف حالي بكرة ميت تارك هالغنية ذكرى. مسلمة بلا حجاب طيب كيف اشرح لي إياها؟ المعادلة مقلوبة غلط مين اللي سواها؟ ولا ارتقي بحجابك الله بالحجاب عزك، لا تكوني فتنة بالأرض وتخلي الدنيا تغرك. لا تسمعي كلام الناس هن مهما لاموكي، قالوا لك حجابك مو لابق لك هيك غيروكي. والله الدنيا كلها عبارة عن امتحان، كله عم يتسجل رح نتحاسب آخر الزمان. اعتصموا بحبل الله ولا تتفرقوا، هذا كلام يا ما سمعتوه لكن ما نفذتوه. الانقسام تام بالكلام وكل واحد من ديره، زحمة يا دنيا زحمة والشلة صارت عشيرة. والأطفال نسيت الطفولة وعيت عبكير، القوي بيدعس الضعيف الغني بيذل الفقير. عم نميل للذنوب اللي غرقنا كلنا فيها، الفكرة بدها توصل لكن بدك تعرف كيف تحكيها. عطية بلا ما تقرب تفهم كل اللي عم قوله، لأنه منه صفحة كي بيلم بسم بيعم الليل بطوله. امشي نتغير لنغير العيشة اللي عايشينها، امشي نرجع لله حتى تنفرج علينا. كرمال الله يا بشر في قوة لك شو صاير فيكن وفينا، كل واحد راكد على حاله داير. طهروا قلوبكم ليه طهروها، اغسلوا ارواحكم من العذاب اغسلوها. توحدوا لنبني بكره فكرة، كلمة واحدة كلمة تمشي بلا منافسة على مسامع المعقدة. بدلوا عباية الظلم بثوب ابيض خالي من الشوائب خالي من النفاق. إيه. ساعي بريد عايش انا لوصل رسالة، بهي الدنيا ما عندي شي اسمه استحالة. كلمات تلف الدنيا كلها واللي فيها، حتى توصل للبشر اللي اهتموا فيها. ساعي بريد عايش انا لوصل رسالة، بهي الدنيا ما عندي شي اسمه استحالة. كلمات تلف الدنيا كلها واللي فيها، حتى توصل للبشر اللي اهتموا فيها. ساعي بريد عايش انا لوصل رسالة، بهي الدنيا ما عندي شي اسمه استحالة. كلمات تلف الدنيا كلها واللي فيها، حتى توصل للبشر اللي اهتموا فيها. ساعي بريد عايش انا لوصل رسالة، بهي الدنيا ما عندي شي اسمه استحالة. كلمات